السلام عليكم الاخوان، اليوم فيديو عند الاخ حسن، عندنا سلعه جديده تقسيط، هذه ماشي جمله. هاد الاديداس ديال 42 41 ونص. 43. فكتصبح مسألة ديال القوة. كاين هاد الراينين كاع تي 43. حلول واحد الإسقاط. كاين هاد دار فورس هادي هناك مؤسسات 44. دولية. هادي تي دار فورس 43. الحكومات اللي كتجيها القوة القاهرة، ملي كتجيها القوة القاهرة خصها تبحث أو تغير من الاستراتيجية ديالها ديال التدبير اليومي وإعادة ترتيب الأولويات من أجل تدبير هذه المسائل. نعطيك مثال، مثلا مؤخرا ديادور هادي 42. داز من التجربة ديال الزلزال ديال تي مراكش. ديادور هادي فهذاك استلزم انه تكون 41. بادرات اخرى حكومية ومؤسساتيه على مستوى للتدخل. أديداس علاش؟ لأن وزويغو. في الميزانية ديال الحكومة ما كانش هناك واحد الطريق نعم. سميتو الزلزال، ما كانش متوقع. 42. فاحنا كمسيرين داخل مؤسسة نادي الرجاء الرياضي تعاملنا مع هذا الوضع في اطار انفتاح على إليس. الشركاء الاقتصاديين ديالنا اللي مجموعة منهم تفهموا هادي الوضع 42 تا هي. كيدعمونا ومازال كيدعمونا. وين ديال هاد الربيع والصيف. كتسهل علينا التدبير اليومي ديال إن شاء الله. مؤسسة نادي الرجاء الرياضي، لانه حنا ديكاتلون كالانجي. الرياضي ما كندويوش فقط على ترينر. الفريق الاول. اديداس ترينر. كندويو على الفريق. السي عادل، غير باش نفهموا اكثر، بغيتي على شركاء اقتصاديين انهم بعض الوضعيات استثمار. واش كيدعموكم يعني بمنح اضافية يعني اضافية على داكشي العقود اللي عندهم العام او لا غير؟ نمرة 43. والاثنين باش نكون شوف، هناك عقود ديال الاستشارة ديال ثابتة. هادي تي 43. الانفتاح على العالم الخارجي اللي كنحاول أديداس. انه نوعوا من مصادر صاب باسكت. التمويل ديالنا. هادي 40. أنا غنمشي معاك بالتدريج. مثلا سبور بصفة عامة. الاقتصاديين أزيكس. هناك مثلا سامبل. من مثلا ساهم بالمبالغ نقية. الاضافية، هناك من اعطى تقديمات بعض المبالغ اللي كانت مستحقه مثلا في شهر مارس ولا افريل من اجل كونفرس. تدبير الوضع الحالي. كونفرس. هذا من ناحية، وهناك شركاء جدد خنقية جاو تا في هذه هي. المرحلة هذه اللي يدخلوا مبالغ مهمة في أديداس. خزينة النادي اللي ما كانش. الجري هادي. donc هناك أديداس مداخل zéro. جديدة. بالاضافة 42. الى ذلك هناك مكونات المؤسسة برمتها. نيو بالونس. لازيكس هي. باقا نقية اللي هادشي. كيساهموا بشكل او باخر اللي واقيلا باقا جديدة. في الضائقه المالية. اللي عمرها السي عادل، ملبوسة. واحد المبالغ حددتوا فيه تقريبا الرقم ديال هي عمرها ملبوسة الخسائر. جديدة. كنظن باغلاق ديال الملعب تقريبا في واحد الرقم ديال طورسيون هادي. 3 المليار. أديداس طورسيون. الا كنت دقيق، يعني الا ما كنتش دقيق. تقريبا أديداس هي. الى خدينا التقارير هادي بناج هادي. ديال نادي الرجاء الرياضي لهاد الاربع وخمس مواسم الاخيرة، غادي تلقى بانه الخسائر عندنا لاكوست هادي. او المتوقعة في هذا الموسم النمرة. 2023 2024 هي في النمرة حدود فيها 44 ونص. 3 المليار سنتيم بالنسبة لنادي الرجاء الرياضي، راه يعني خسائر كبيرة وكبيره جدا. هاد 3 المليار السي عادل، الله يبوك. مع الشركاء كلاسيك. مع الداعمين الجدد شحال حصلتوا منها؟ 40 هادي. المهم هاد السلعة فيها طاياش مختلفة من 40 حتى ل 45 38 هادي. هاد المرحلة لا هي الخسائر. 270. انا نعطيك معك لازيك زوين هادي تا هي. الرياضية المتوقع في 30 يونيو. شي رياضة ربما التنس هادي والله أعلم. يعني ولا باسكت. هو تقريبا واحد الخسارة ماليه ديال واحد تقريبا لا هادي تا هي. ازيكس. 2 المليار و700 مليون ديال السنتيم خسائر. باقا جديدة شي. يعني هذا المبلغ 39 ونص. كبير وكبير جدا. ايكو. حتى إلا حاولنا حتى مؤسساتي إلا حاولتي انه تلقى الحل، مستحيل تلقى ليه الحل في الإطار ريبوك 44 الحالي ديال التدبير. ونص. 44 ونص. هي عبارة الاطار القانوني ديالها عبارة عن جمعية ريتش ولا ريتش ولا داك الشيء اللعب c'est très difficile. هذا الرقم السي عادل، جينيور. هذا الرقم بدون نزاعات. 40. لا عرفت على باش الناس توضح لها الصورة. 46 هادي بالنسبة للناس اللي تلبس 46 وشي دير الماراثون ديرها كاربون هادي. اغلاق لا هذه المختبرات، شوية. اغلاق الملعب، ولكن لا ضفنا عليها الصور يعني بعينيه. الملفات العالقة ديال النزاعات، شحال ممكن يصل الرقم؟ موديل 46. الناس اللي جات تلبس، كاينه pièce وحده اللي حاصله واقيلا 46. ارتيكس هادي 42. بازيكس دوزنا الفرده ديالها. في الموسم، يعني كل يوم ولا يقدر يكون مستجد. نحن دائما في تواصل مع اللاعبين اللي عندهم مؤخرات، اللاعبين اللي هادي عندهم دوزناها. كنحاولوا ان بيما هادي كنلقاو 41. ديال التوافق على المبالغ 41 42. متنازع عليه. فحاليا ما يمكنش يعطيك واحد التصور، لان هناك واحد الفريق عمل يشتغل على هذا الملف الزوم. وكنتمناو بانه حققنا فيه واحد 44. اشواط مهمة. موديل 2021. الديون المستحقه على النادي هي الفئة ديالها. قديمه يعني سابق، لانه باش نعطيك واحد الرقم ماشي دابا، غير بالنسبة للخسائر راه هي تقريبا غتكون في حدود واحد 27 مليون ديال الدرهم. نعم، 27 مليون ديال الدرهم راه مبلغ. نمرة 42. يعني حتى المؤسسات نايك هادي 42. شركات خاصة ذات راس مال كبير، انها تجيها قوة قاهرة اللي تكبدها خسائر ديال 300 مليون ديال السنتيم. انا نقول لك مثلا شنو يقدروا يديروا؟ اول حاجة كيدوروا كيشوفوا في المصاريف. 43. اول حاجة كدار وهو شنو؟ هو تقليص ميزانية العامل اول حاجه. donc حنا كمؤسسة في اطار العمل الجماعي السلام. 44. الاساتذة تقليص العاملة، لانه كيف ما شرطة نادي. ديالنا كما هو محدد قانوني جاي 44. وهو الاعتناء بالصالح العام والشأن العام. فكنطبقوا فيلا. باش نجاوبك السي جمال، سولتيني على الشركاء الاقتصاديين والمكونات وهذا، راه بزاف ديال الناس كتساهل. ما فيهاش النمرة ولكن غتكون 43، نمرة 43. المنخرطين، المحبين، الجماهير، كذلك اعضاء المكتب المدير. سلعة نقية اللهم بارك. ساهموا بمبالغ. هذه تاهي 40، 41 ونص، نيو بالونس هذه 41 ونص. السي هادي، في هذه النقطة تسولت على الناس اللي نايك هذه تاهي 43. هذو كلهم مرتبطين بالرجاء اللي هما 43. الجمهور، نتوما كمنخرطين، واخا عندنا الضرر ديال الملعب، واخا هذه 44 ونص. واش ما كانتش شي مبادرة من السلطات 42. المعنية بالامر انهم يرفعوا شوية، بان الملعب كان تابع لهم، وما يرفعوا شوية القيمه؟ ازيكس. ايوب، يعني كسؤال انا ماشي 41. الناس ديال اغلاق الملعب ومعاناة ديال فريق الرجاء فقط ديال واحد الاندية نايك. نتكلموا يعني هاد 45. واش ما كانش مثلا شي محاولة وراش. تنسيق؟ نايك وراش 45 هذه. خصوصا انه كنتذكروا كاملين انه حتى بيما. ديال كورونا جميع القطاعات يعني استفدت من 42. المهم فيها نويمرات مزيانين، 40، 41، 42. غير باش نذكروا واحد الحاجة هو انه هذه 44. الرياضي في الطريقة ديال اديداس ليها حاجة. الموسم تختلف عن دار فورس البنات هذه. سواء الرياضية او المؤسساتيه. نمرة شحال هذه؟ 41. كنعاونوا بزاف على مداخل الجمهور اللي كتحتاج احيانا. نايك هذه تاهي 41. المهم 41 موجودة. اديداس 43. هذه 41، هاد النايك طالعة. ولكن ملي كتراجع التقارير المالية ديالها باش كتشوف مساهمات الجمهور كتلقاها زين. مساهمات اكثر. بيما هذه. بحال مثلا 42. بيما شحال؟ اتحاد طنجه مثلا. 43. هاد ليفيس هادي جماهيرية كبيرة بغيتي تقصد. حتى هي تكون شي 42 هادي. اديداس ماشي اديداس، هادي فيول بورش كاسة مليحة هادي 45، 45 ولا 46؟ 43. هاد النايك هادي، هاد النايك شاية 42. هادي بنات ديال الجري. الاندية هي راه كتختلف من نادي الى اخر. ملي كنقول على الجماهير، ماشي حنا ما كنقولش على الجماهير، انا كنقول لك انا كنبغي نتعلم معطيات الرياضي ماشي التقارير. 43 هاد دار فورس. بوما دايز الفرد ديالها 42 هادي اير فورس 42. بالنسبة للمحل راه كيتواجد في سوق الفردوس. حي البرنوصي، الدار البيضاء. السوق راه جا هو الاول هاد الدخله، المحل هو الاول في الدخله، en face مع مول ال dessert، سوق الفردوس. جي الباب اللي حدا ال parking حدا اقامه الفردوس، راه المحل راه الاول en face الشوكه، en face مع مول ال dessert. مرحبا الاخوان.